اول حاجه الفلسفه، لابد انك تسال نفسك هو انا ليه عايز اعمل اللي انا عايز اعمله؟ ليه؟ يعني دايما استاذ سايمون سينك كان بيقول ستارت ويز واي، ابدا بليه. ليه انا عايز اعمل اللي انا عايز اعمله؟ ما يمكن اصلا انا مش عايز اعمل اللي انا عايز اعمله ده، او اللي مفكر ان انا عايزه. فمهم قوي انك تعرف انت ليه عايز تنجز الحاجه دي، او ليه عايز تعمل الحاجه دي. عرفت؟ الحمد لله، تمام، كتبت اسبابك ومبرراتك والدنيا تمام. ننتقل للنقطه الثانيه، وهي السيستم او النظام. هنعمله ازاي؟ من غير سيستم الحاجات بتقع وبتتكركب او ما بتكملش. من غير سيستم الحاجات بيبقى عمرها قصير وبتموت بدري بدري. السيستم، علشان برضو اقرب لك الصوره، حاجه زي فيديو التخطيط الاسبوع اللي احنا عملناه قبل كده. لو انت يكون عندك سيستم للانجاز، انت عندك اسبوع اللي هو الوحده، بتبدا تحط المهام بتاعتك، ويبقى فيه مراجعه اسبوعيه، ويبقى فيه تحسين وتطوير دايم. كده العجله بتمشي، عامله بالظبط زي البدالين بتوع العجله او السيكل. ان انت بدل واحده بتسلم واحده، واحده بتسلم واحده، والموضوع بيمشي. لو مفيش سيستم او انتظام وبطلت انك تبدل، بتقع. وكلنا وقعنا لاننا ما كناش حاطين موضوع السيستم ده في الحسبان.